بفشل مبادرته لتشكيل حكومة تكنوقراط لا تضم ممثلي الأحزاب. وللمزيد ينضم إلينا مراسل فرانس 24 في تونس عبد الرزاق بيب. عبد الرزاق، تفاصيل هذه الاستقالة. نعم، في الواقع حصلنا على انباء من جهات رسميه سيقدم استقالته بعد حين الى رئيس الجمهوريه محمد الموفق المرزوقي بناء على فشل المبادره، وسيتم تكليفه من قبل رئيس الجمهوريه محمد الموفق المرزوقي لتصريف الاعمال حتى يعود رئيس الجمهوريه الى الحزب الاكثر تمثيلا التأسيسي ونعني به حركة النهضة للقضاء في إمكانية إعادة ترشيح أحمد الشوي أو يرشح شخص آخر. ويبدو أن حركة النهضة قد حسمت أمرها حتى لهذا الموضوع، وستتم ترشيح حمد الجبالي لهذا المنصب على أن يقبل بالمبادرة التي وراءها الحركة. نعتذر عبد الرزاق بيب عن المقاطعة ونعتذر عن رداءة الصوت من المصدر، سنتصل بك بعد قليل.